بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي التلاميذ، درسنا اليوم هو الدالة الخطية والدالة التآلفية. سنبدأ الفقرة الأولى بالدالة الخطية. قبل أن نمر إلى تعريف دالة خطية سنبدأ بتذكير لما رأيتم السنة الماضية في درس الدالة الخطية. إذا لدينا هنا جدول، هذا الجدول يمثل طول ضلع مربع ومحيط هذا المربع في الخانة الثانية. إذا لدينا قيم في طول ضلع مربع ونريد أن نملأ محيط هذا المربع كم يساوي. إذا نذكر بمحيط مربع. محيط مربع هو 4 في طول ضلع هذا المربع. إذا لدينا هنا واحد مربع طول ضلعه 1. إذا محيطه يجب أن نضرب 1 في 4 يعطينا محيط هذا المربع. لدينا مربع طول ضلعه 2. إذا محيطه سيساوي 8 وذلك بضرب 2 في 4. ضلع مربع يساوي 5. إذا محيطه هو 20. ضلع مربع يساوي 6. إذا محيطه يساوي 40. إذا كان مربع طول ضلعه x، إذا نحصل على محيطه بضرب 4 في x. إذا نحصل على هذه العلاقة الموجودة هنا والتي تمثل أن y تساوي الذي يمثل y يمثل محيط هذا المربع الذي طول ضلعه x. إذا y يساوي 4 في x. إذا عدنا إلى هذا الجدول فهو يمثل جدول تناسبية. لماذا؟ لأن إذا أخذنا قيم نحصل على قيم السطر الثاني وذلك بضرب قيم السطر الأول في 4. العدد 4 نسميه معامل التناسب والجدول يسمى جدول التناسبية. إذا العلاقة التي حصلنا عليها التي هنا y تساوي 4x تعطينا طريقة تربط كل عدد حقيقي x بالعدد الحقيقي 4x. هذه العلاقة تعطينا علاقة تربط كل عدد x لأن مكان y هي 4x. تعطينا طريقة تربط كل عدد حقيقي x بالعدد 4x. هذه الطريقة تسمى دالة خطية معاملها 4 نرمز لها بالرمز f. إذا رمز f يعني مكان y سنرمز إليه ب f ل x لأن y ماذا تساوي؟ تساوي 4x. إذا مكان 4x سنسميها f دو x. لماذا رمزنا لها ب f؟ خلاصة القول لأن f بالفرنسية الدالة هي فونكسيون، هذاك الشيء اللي استعملنا f مكان y. إذا نرمز إليه ب f ونكتب f دو x تساوي 4x أو f نقطتان x. هاد 4x سنسميها صورة x بهذه الدالة f. العدد 4x يسمى صورة x بالدالة الخطية f. إذا الدوال الخطية ما هي إلا علاقة تناسبية. ما هي إلا علاقة تناسبية، هي كلها دوال خطية. إذا نمر إلى التعريف. A عدد حقيقي معلوم. العلاقة F التي تربط كل عدد حقيقي x بالعدد الحقيقي AX تسمى دالة خطية معاملها A ونكتب F دو x تساوي A في x. تذكروا أن f لx ما هي إلا 4x. إذا هو رمز يمثل 4x. إذا بالنسبة للمثال لدينا في الجدول الأول، إذا f لx تساوي a في x أو f نقطة x صورة x هي a في x. العدد ax يسمى صورة x بالدالة الخطية f. قد نرمز إلى الدالة بالرمز f أو برموز أخرى مثل g أو h أو l أو k، أي حرف من الحروف الأبجدية ديال اللغة الفرنسية. إذا أمثلة f و g و h دوال معرفة كما يلي: f ل x تساوي 2 في x أو 2x، g ل x تساوي 3 على 2x، h دو x تساوي ناقص 5x أو ناقص 5 في x. إذا f دالة خطية معامله 2. تلاحظون أن المعامل نقرأ العدد الذي في x، يعني العدد الذي في x وليس العدد هذا العدد كاملا 2x، لا نقرأ العدد الذي في x والذي يسمى معامل الدالة الخطية f. إذا f دالة خطية معاملها العدد 2، g دالة خطية معاملها العدد 3 على 2، h دالة خطية معاملها العدد ناقص 5. نمر إلى تمرين تطبيقي. إذا هذه الدوال التي رأينا هنا كلها دوال خطية لأن فقط نعوضها بقيمة من قيم، نعطيها قيمة أو عدد حقيقي
كيفما كان، مثلا 2 هنا 3 على 2 هنا ناقص 5. تمرين تطبيقي. اف وجي دالتان خطيتان معرفتان كما يلي: اف لإكس تساوي 3 إكس وجي لإكس تساوي 2 على 5 إكس. السؤال الأول: احسب ما يلي: صورة ناقص 10 بالدالة اف، صورة 3 بالدالة اف، صورة 7 بالدالة اف، صورة 1 بالدالة جي، صورة ناقص 3 بالدالة جي، صورة 5 بالدالة جي. إذا عدنا إلى المثال الموجود في الجدول، تذكروا أن 8 هي صورة 2 بهذه العلاقة أو هذه الدالة التي كتبنا هنا. 20 هي صورة 5 بالدالة اف لإكس التي تساوي 4 لإكس. إذا نفس الشيء، نعود إلى التمرين التطبيقي. السؤال الثاني: ما هو العدد الذي صورته 6 بالدالة اف؟ إذا ما هو العدد الذي صورته 2 بالدالة جي؟ إذا لكي تفهموا جيدا ما معنى ماذا نقصد بالعدد الذي صورته 6 بالدالة اف، إذا هنا إذا عدنا إلى هذا الجدول، العدد 2 هو، إذا مثلا أعطيتكم العدد 8، قلت لكم ما هو العدد الذي صورته 8 بهذه الدالة التي كتبنا هنا اف لإكس 4 إكس. إذا العدد 2 هو الذي صورته بهذه الدالة هي 8. أعطيتك مثلا العدد 20 وطلبت منك ما هو العدد الذي صورته بهذه الدالة 20. إذا العدد 5 هو صورته 20 بهذه الدالة. إذا نفس الشيء هنا مطلوب منكم أن تحددوا ما هو العدد الذي صورته 6 بالدالة اف، ما هو العدد الذي صورته 2 بالدالة جي. إذا هنا سنتوقف حتى تقوموا بالبحث عن هذا التمرين التطبيقي، ثم سنعيد إتمام هذه الفقرة. والسلام عليكم.